أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزينون إن نون زبنا إن من زبر لما إنما تبيش نون زازير زي تنزي رابشرو تنزيرو من زما نون زيتا نت ما نت تازبرتا بازبربا تابا عند بزا از تابع از زازير كاف زيك رازبر را زيك را وازبر با خوازبر خام واخا شندر شي وخاشي جازبر را ير وخاشي ير رازبر ها روح ميم كرزبر ما روح ما نون زبرنا روح مانا فازيلا بال غين زبريا غي بالغي بازير بي بالغيب فازبر فا بازبر شين بش فبش شين زي راشر فبشر حبشو فبشره بادر بي من زبرغين مغ بي مغ فادر في بمغ في رازبر را بمغفرة تاتوزيرواتم بمغفراتم وازبرفا الزبجيم آج وآج راتوزيرين وآجرين كازبركا رازيرياري كاري مم دوزير من كاري من